بدي ارجع اذكركم بالدوره يلي عم تقام، دوره تدريبيه بمهارات تركيز الصوت والالقاء للتقديم التلفزيوني والاذاعي من تنظيم ميوزك نيشن بالاشتراك مع اكاديميه فرنسا الدوليه اللي بتضم فرانس 24 ومونتي كارلو دوليه واذاعه فرنسا الدوليه. لكل الاشخاص يلي حابين انهم يشتركوا، طبعا تلفزيون المستقبل عم بيأمن او عم بيربح شخصين لشخصين يلي عم بيقدموا مثل فيديو صغير تقريبا 15 ثانيه على الادرس اللي عم يقطع على الشاشه او على الارقام يلي عم تقطع على الشاشه. صوروا حالكم عم تحكوا، عم تقروا جريده، عم تقدموا بروجرام بتقريبا 15 30 ثانيه، وطبعا ان شاء الله تكونوا انتم من الفايزين. ما بدي اتاخر عليكم كثير كمان لانه غدا وضيوفها صاروا حاضرين معنا بسينما. كمان خلينا نشوف الفيديو للمشتركين لانه مستعجلين، ففي فيديو واحد رح نشوفه سوا. صار الممثلون أقنعة ذواتهم، وتوارت الشخصيات خلف كواليسها، وتحولت الخشبة إلى أرض من رماد الأقنعة. صار المسرح كونا معولما، والكواليس مطابخ استثماراته وحروبه ومجازره المتواليات، وصرنا جميعا خارج المسرح. حضرات السادة الكرام، أعتقد بأن مشاركتي في دورتكم هذه تساعدني في تطوير قدراتي في مجال الإعلام، علما أنني شاركت كهاوية في تقارير تلفزيونية مسبقة. أنا ميرا، عمري 18 سنة، خريجة جراند ليسي الشافية وتلميذة UHG. تشير الإحصاءات الطبية الأخيرة إلى أن عدد الوفيات بمرض إيبولا تجاوز 1550 حالة. وأنا هون بحب أقول للجنة وللجميع أنه كلمة وفيات منا جمع كلمة وفاة، وإنما هي وفيات. فبتمنى من الكل أنه ياخذ بعين الاعتبار اللغة العربية ونهتم فيها لأنها لغتنا. مكفيين أكيد معكم عالم الصباح وغيدا وضيوفها بسينما. بونجور، صباح الخير رولا وصباح الخير لكل المشاهدين. اليوم رح نحكي عن البحر. مين منا ما بيحب البحر؟ طبعاً. إنما ما في أحلى من شط بحر حلو محافظين عليه، محافظين على بيئته، محافظين على طبيعته. هذا الهدف الأساسي من المهرجان اللي أقيم ب 26 و27 بأسواق بيروت الماضي، شهر آب الماضي أغسطس. وكانت المؤسسة له جوستين شميت عملته لحتى تقدر تثبت انه فعلا في تطور للافلام اللي انعملت كثير على صعيد البحار والمحيطات بالعالم، وكمان انه ان شاء الله بيصير مهرجان سنوي. جوستين اليوم موجوده معنا باستوديو، ومعنا كمان احد المشاركين بالمهرجان اللي عمل فيلم عن اكتشاف لاتش ام اس فيكتوريا اللي غرقت باواخر القرن ال19، وكان فيلمه كمان مشارك كريستيان فرانسيس من والد لبناني ووالده نمساويه، جوستين شميت من والد الماني ومن والده لبنانيه. بقى هالكوكتيل اليوم موجود معنا. اهلا وسهلا فيكم. بونجور غيدا، صباح الخير. صباح النور. رح ابدا معك جوستين. جوستين رح اسالها بالعربي ورح تحاول قدر المستطاع تمرق شويه عربي، والانجليزي رح ندعمها فيه ونترجمه مش مشكله. رح ابدا دفنتلي باول سؤال بيتبادر لذهننا، واللي هو كيف طلعت معك فكره تاسيس مهرجان مثل مهرجان بلو بحر للافلام بشكل مثل ما بيقولوا عفوي، وصار في هلا كثير سكرينينجز له يعني بالجامعات باماكن مفتوحه وغيرها. مزبوط. أنا عندي باك جراوند فيلمي فيديو وايلد لايف فيلم ميكينج. كنت اشتغل بديسكفري شانل زمان 10 سنين وناشونال جيوغرافيك بالولايات المتحدة. at the States? Yes. in Washington DC. واشتغلت كتير مع les petits-fils و the grandkids of Jacques Cousteau and a lot of underwater specials. And I actually did a few ocean film festivals in the States. And when I came here for work on another project 4 years ago, I saw the need for awareness, especially بالبحر, with our sea. And as Lebanese, we have such a strong bond with the sea, which we've lost a little bit of. And through my connections and my access through these films and knowing a lot of the filmmakers and producers, I have obtained the rights of these films. And as you said, I'd like to make this an annual tradition. We were very happy with the success. We were very happy to see that the Lebanese people really want to see these types of films. They want to create more awareness in Lebanon. So we were
extremely happy with the results. Excellent, definitely. بس allow me to translate just a bit for the audience. بالنسبة لجوستين فإذا اللي عاشت بالولايات المتحدة لسنوات طويلة واشتغلت مع ناشونال جيوغرافيك اللي هي من أهم أكيد شركات التلفزة المشهورة جدا بالاكتشافات والمغامرة، واشتغلت على صعيد أفلام للمحيطات والبحار وأيضا أفلام عن الوايلد لايف أو الحياة البرية كمان، وتعاملت مع المغامر الأكبر اللي كنا متمثل فيه وهن أحفاده بالتحديد لجاك كوستو المغامر الفرنسي المعروف جدا. ومن ب4 سنوات لما رجعتي على لبنان، وحلو كثير بتقول انا كلبنانيه، يعني هي من والده لبنانيه فقط ومن والد الماني، هالانتماء اللي حسته وشعرته انه اللبناني عنده البحر وشط جميل جدا، وعم يفقد للاسف شوي شوي هالتواصل بين او هالرابط اللي موجود والتواصل بينه وبين البحر، لها سبب حبيت تنميه من خلال المهرجان. قبل ما ننتقل لكريستيان اللي هو عمل الفيلم عن الHMS فيكتوريا وهو مؤسس شركه لبنان دايفرز، خلينا نشوف تريلر الفستيفال وبنرجع. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there 4 in the morning. Most beautiful girl I have ever seen. Come down, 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 my love is calling. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there 4 in the morning. Most beautiful girl I have ever seen. Come down, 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 my love is calling. Come over here with your heart, and I will love your heart with mine. Do you want to go to the plage with me? I'm going down, down, down there 4 in the morning. Most beautiful girl I have ever seen. Come down, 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 my love is calling. It's our fast moonlight. فاذا هذا تلخيص اذا فينا نقول نوعا ما عن سكرينينجز، والحلو انه صار في عرض كمان بالبترون نهار الاحد الماضي اوبن اير، وكمان بكره رح يكون بالجامعه اللبنانيه الامريكيه LAU. اي ساعه رح يصير سكرينينج بكره الساعة 4. الساعه 4 بعد الظهر. أيوة. بالجامعه بحرم الجامعه LAU. شارك ووتر بكره رح ينعرض. مزبوط. صحيح، بكره بينتظروا. فاذا كريستيان رح ننتقل للHMS فيكتوريا وقصتك مع HMS فيكتوريا. يعني هون عم تحكي تعاملت مع احفاد جاك كوستو، نحن عندنا جاك كوستو اللبناني تبعنا اللي هو مغامر وغطاس، ترك حقل الدراسه تبعيته بالايكونومكس وحب يغوص باعماق البحار، وهذا الشيء صار معك. كيف طلعت الHMS فيكتوريا براسك وقديش غصت لحتى تتعرف عليها برات لبنان، بلبنان وبالبحر؟ هي القصة سمعت عنها، كنت ديجا أنا أسست لبنان دايفرز وكنت غطاس بشمال لبنان، وبتعرفي أنا عندي اهتمام طبيعي لكل شيء بخص الاكتشافات والبحر والتاريخ بالأخص، لأنه جدي علمني على التاريخ وعلى أهمية التاريخ بالحياة. بقى صرت وقت اللي حكيت مع الصيادة بشمال لبنان قالوا لي عن باخرة HMS فيكتوريا ووجودها ببحر طرابلس. بنت طرابلس قاعده معنا تستمع بشغف. نعم. بقى رحت على لندن على الارشيف، ووقت اللي فتشت بالارشيف رحت 7 مرات على لندن. رابع مرة تبين لي انه بالمحضر المحكمة العسكرية كان في نوتس عن موقع الباخرة بالبحر. يعني اكتشفت تايتانيك نوعا ما، يعني وين طلعت عنها بالشمال بال 1800 هي غرقت 1893 وكان في على متنا فوق 300 شخص. 650 شخص منهم مات 358 واحد. والباقيين بقيوا على قيد الحياة. ايه 278 عاشوا. بس اللي مات هو الاميرال، الكابيتان عاش وعطى البوزيسيون تبع الباخرة بالبحر بالنسبة لبرج سباع اللي هو بطرابلس اليوم. وجود برج سباع خلاني اعرف وين موقع الحطام بالبحر حسب محضر المحكمة العسكرية اللي قريته بالارشيف بلندن. ولا تعمل الفيلم كان بدك شركة منتجة ولجأت لشركة فرنسية؟ مزبوط. صحيح. كيف صارت؟
هي شركه جراند تونغ برودكسيون كان عندها عقد مع فرانس 3 وفرانس 3 حكيتني اذا كنت انا مهتم اعمل برنامج عن يعني كان اهتمام متبادل بيني وبين فرانس 3 وطبعا وصلنا لاتفاق وكان شغل مشترك بيني وبين الشركه الفرنسويه اللي اسمها جراند تونغ واللي هي انتجت الفيلم بمعظمه كل شيء تصوير تحت مائي طبعا وهيستوريكال دوكيومنتس وايتمز اللي طلعناهم من الباخره وفيلم بالماي هذا كان اذا بدك التحضير كله كان انعمل اوريدي تبعتي نعم بس التحضير يعني هيدي البري برودكشن تبعيتك اللي صارت يعني اللي اخذت 8 سنين تقريبا البرودكشن نفسها قديش اخذت وقت البرودكشن تبع هيدا الفيلم القصير كان تقريبا 15 دقيقه بعتقد اشتغلوا عليه شهر لانه راحوا غير ما اجوا على لبنان راحوا بعدين على لندن وراحوا على شو اسمها بالجنوب بورتسموث على الارشيف الثاني وطلعوا منهم كثير اشياء حكيوا مثلا هيستوريان بلندن اسمه اندرو جوردون هو اهم هيستوريان بريطاني اللي كان عنده معلومات عن الباخيه عن باخره فيكتوريا واهميتها بالتاريخ البريطاني. خلينا نشوفها اشتغلوا كثير وطبعا نحن قعدنا 8 سنين نفتش عليها انا وفريق عملي. ايه شو حلو هيدا كان العمل الاساسي بالنهايه يعني التفتيش عليها والتفتيش على معلومات عنا بلندن وببحرنا نفسه. خلينا نشوف اذا دقيقتين من ال 15 دقيقه اللي هن ل HMS فيكتوريا. On avait jeté une ancre avec une corde et une bouée au bout pour pouvoir la suivre et descendre sur ce qu'on pensait être une épave à 120 mètres. Étant donné qu'il y avait un petit courant vers l'est, on est descendu et en la suivant, on est arrivé à 105 mètres, là où nous avons décidé de faire un petit répit. Et quelle n'était pas notre surprise en regardant autour de nous, vers l'ouest, intercalé entre nous et le soleil, en voyant une énorme masse noire qui ressemblait à une tour. فاذا هون كنا عم نشوف مشاهد رح نضل نكفي مشاهد HMS فيكتوريا وارجع لعندك جوستين لحتى نحكي قديش فعلا انه لازم يصير في وعي بيئي عند الناس يعني السنه انعمل الفستيفال الحمد لله كان في نجاح كبير كان في جمعيات كثير يعني اهليه شاركت معكم مثل سيدرز فور كير وغيرها كلهم يعنوا بتنظيف الشط اللبناني ومحاولتهم سنويا انه يتابعوا معه لحتى نحافظ عليه دائما نفكر انه حتى لو كبينا محرمه بتعمل كثير وكذا كبينا كيس كلينكس بنقضي على الاناديل صحيح هن ببخوا علينا بس نحن بنأذيهم لما بنموتهم السلاح بالبحر بيروحوا وغيرها على كل الاحوال الوعي هلا اللي عم تجربي تعمليه من خلال عرضه بالجامعات وايضا من خلال الطموح لسنه الجاي يكون في مهرجان جديد يصير سنوي يصير مدعوم اكثر ويصير الوعي اكبر مزبوط إن شاء الله we'd like to بس في there's really two reasons for the festival one you touched upon هلا the environmental awareness أكيد as Lebanese we're suffering a lot everything we throw بالبحر it comes back to us the fish are very high in mercury هلا they're ingesting the plastics which are now the chemicals of the plastics come back into our body and our system everything is related. Because Lebanon has no wastewater treatment, a lot of pollution, we throw enough plastic in Lebanon in our water to wrap the entire earth 4.5 times with the plastic bags. This is just one idea. The second reason for the festival come in is to grow and nurture our filmmaking community. And Christian's film is a perfect example of this. It's very well done. It's about Lebanese. We have the Lebanese culture, but it's done by outside production companies. A lot of the films are from the outside, but we want to encourage local filmmakers. We want to give them grants next year as we get sponsor money and more sponsors. We want to start producing. We have very rich biodiversity as well as cultural stories to tell here in Lebanon. Lots of sharks, 53 species of sharks, turtles. We have a lot of stories to tell here, but we need to encourage our local Lebanese filmmakers Definitely. come in. Thank you very much anyway. We are running out of time بس I will translate also for the audience just a little bit. رح نقول بس فاذا انه هذا الهدفين اللي هن موجودين اكيد ذكرنا قصه قديش عم بيكون في الزئبق العالي اللي عم يصير عند السمك وعند الثروه البحريه اللي موجوده عندنا وهذا الشيء رح يصير سنه الجاي لدعم كمان كل الطاقات الموجوده عندنا ليعملوا هن افلام لحتى يصير عندنا بلبنان اكثر افلام تحكي عن قديش عندنا تنوع بحري وثروه كثير كبيره وكثير مهمه ان شاء الله على امل السنه تكون من هلا لوقتها كلها مليانه بالعروض السينمائيه لهالافلام
الافلام، وايضا اكيد ان شاء الله السنه الجايه بيلاقي المهرجان رواج اكثر مع منح رح تكون اكثر. شكرا لك شميت، غيدا. كريستيان فرانسيس، ثانك يو فيري ماتش، واهلا وسهلا فيكم اليوم. شكرا لك اكيد وغيرة انت طبعا. نحن بس بدنا نقول كلمه واحده بس انه بكره وقت بس كلمه بكره عن الميركس دور. شو بس انه بكره ينتظرونا اكيد من 6:30 رح تكون معكم على الريد كاربت هي والي وجوزيف حويك والي احوج، اكيد ينتظروكم ان شاء الله. واكيد انا كوني باللجنه الدراميه رح كون بكره ان شاء الله مع متابعه لاهم فيلم سينمائي وافضل دجم سينمائي. اكيد كلنا محمسين لبكره. عايش بقى خلينا نقول جود لك للكل على كل حال، للجميع، لكل فريق العمل بتلفزيون مستقبل امام ووراء الكاميرات، يعطيهم الف عافيه. ثانك يو لك غيدا. ميرسي لحبيبتي. نتوقف مع فاصل اعلاني ومن بعدها بنكفي على الصباح.